السلام البنات، كي داير؟ لاباس عليكم؟ اليوم غنقدم معكم داك كعك ديال عاشوراء. دوك القريشات كيكونوا مقطعين. هنا عندنا هنايا درت هنايا تقريبا واحد معلقه كبيرة ديال داك حبه حلاوة الزنجلان، زدت شوية ديال الزنجلان، جوج معالق كبار، النافع هنا معلقه كبيرة النافع مطحون، ودرت هنا قشرة ديال الليمون كتجي فيه واعرة قشرة الليمون. هنا عندنا كاس ما عامرش ديال السكر، ما كنقطعش انا السكر. عندنا هنا جوج بيضات، ضروري جوج بيضات حيت كيزينوا البيض الصراحة. انا ما كنديروش هكاك غير بالماء، حيت كاين اللي كيديروا غير بالماء بلا بيض بلا حتى حاجة. انا كندير فيه جوج بيضات ولا وحده، نتوما اللي بغيتو. بيض ما ديروش البيض ما ديروش. ايوا عندنا هنايا كاس ديال الزيت، ها هو كاس ديال العنبه تاع الزيت، وغنزيد واحد شوية مازال. ودرت ربع كاس، زدت واحد ربع كاس تاع الزيت. وغنديرو هنايا جوج كيسان ديال العنبه ديال الماء. بسم الله. كلشي. ودرت شوية الملحة. دابا غنزيد واحد الخماره، غنزيد ندير الطحين، عاد غندير واحد الخماره. هنا زدت شوية الخماره، معلقه صغيرة ما عمراش، انا عندي غير ديال العبار ما درتش ديال الباكيه. المهم غنخلط كلشي هذا الخليط هذا، ومن بعد غادي نزيد الطحين. صوري العجينة هي ما خصهاش تكون رطبه بزاف، هي هذيك يعني متوسطه في هذا. هذه كنقطعو، انا كنقطعو، كاين اللي كيقطعو بالمقص، انا كنقطعو غير بالموس، كنحرب بحال هكا وغنقطعو بالموس صافي. وسميتو ديروه يطيب على خاطرو في الفران، يتحمر على خاطرو. هانتوما البنات، الكعك ديالنا، الكعك القريشلات كل واحد كيسميهم، هما جاو على مزياناتهم. عطيت تبارك الله خرجت كلشي هاد الكمية هادي بنان ومقرمشين الصراحة. انا اول مرة كنديرهم بالماء، موالفه كنديرهم بالليمون ولا بالمونادا فانتا ولا بالحليب. سمعوا تقرميشه، تقرميشه. فنين وحق الله الا بنان. المهم اللهم نديرو هادشي تاع الدار، كتعرفوا شنو كليتو فيه ولا داكشي د الزنقة. ايوا هادشي اللي كاين. وكما قلت لكم الكمية د السكر والله العظيم لا جاو السكر جا فيهم هو هذاك، ما درتش كاس ديال السكر كله ديال العنبه، ما عمرتوش حتى اللفان ديالو، هذا غير كاس نقص منه تقريبا ديك ربع الكاس. المهم جا في المذاق السكر هو هذاك، ما كنحملش انا الحلوة تكون حلوة بزاف، جا في المذاق هو هذاك على حساب السكر.